السلام عليكم ورحمة الله. إذا نشوفوا تمرين تطبيقي رقم 1، والتمرين هو الموحد ديال سنة 2019 من الجهة ديال الرباط سلا القنيطرة. هنا درت الترجمة بالفرنسية، دابا نبارطاجي معكم الصفحة ديالي على الفيسبوك، وكذلك نبارطاجي معكم الترجمة بالعربية اللي أصلا كان الموحد كان بالعربية. دونك هنا عندي لو بلان est muni d'un repère orthonormé OIJ، إذا المعلم منسوب إلى معلم، المستوى منسوب إلى معلم متعامد ومنظم. نعتبر الدالة التألفية f بحيث f دو x تساوي 2x ناقص 4، والمستقيم d1 تمثل له مبياني في معلم او اي جي. اذا تنترجم هنا بالعربيه، اذا كالكولي f دو 0 f دو 1 نحسب الصوره ديال صفر. اذا الصوره ديال صفر هي 2 في صفر ناقص 4. اذا تنعوض x بالصفر، دونك هي صفر ناقص 4 هي ناقص 4. الصوره ديال صفر هي ناقص 4. اذا في الداله التألفيه دائما الصوره ديال صفر هو داك العدد اللي تيبقى لك هنايا، هو العدد، هو الأرسوب عند الأصل. إذا ما عندك هنا f دو x بصفة عامة هي ax زائد b، دونك مباشرة f ديال صفر تعرفها هي b. إذا هنا مباشرة، إذا هذا فقط غير شرح. نمشيو للصورة ديال واحد. الصورة ديال واحد هي 2 في 1 ناقص 4، هي 2 ناقص 4 اللي هي ناقص 2. إذا ذاك بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني، déterminer le nombre a qui est pour image de par la fonction f. إذا غنحددو العدد اللي الصورة ديالو اللي عنده الصورة بالدالة هي 2. دونك أنا هنا خصني نحسب، بما أنهما حددو ليا السمية ديال داك العدد، دونك سماه هو بوتي a. إذا هنا عوض ما تكون عندي f دو x غندير f دو a. إذا f دو a هي 2a ناقص 4. إذا أنا عوضت غير x ب a، كون ما عطانيش هاد a هنايا، كون قال لي déterminer le nombre qui est pour image de par la fonction f، دونك ما عنديش هادشي، ما عنديش الصورة ديال a. دونك بما أنهم بغاو العدد a، إذا درت f ديال a تتساوي 2a ناقص 4. إذا نكتب هنا on a et دونك f ديال a تتساوي 2. إذا هنا غادي نحل المعادلة. دونك دو وبالتالي دونك عندي 2a ناقص 4 تتساوي 2. غادي نحل هذه المعادلة، هذه المعادلة سهلة. إذا في المعادلة دائما ما ننساش نكتب signifier que اللي هي بالعربية يعني أن أو أي. دونك 2a égale 2 plus 4 signifie que 2a égale 6 signifie que donc a égale 6 sur 2 a égale 3. هذا في الأخير نكتب alors نلعب ديك الجملة le nombre qui a pour image de par la fonction f est 3. دابا غادي نتأكدو حنايا بأن العدد هو 3. دونك هنايا ندير الصورة ديال 3 ونشوف إذا خرجت ليا 2 راه صحيح. دابا باش نتأكدو، إذا الصورة ديال 3 هي 2 في 3 ناقص 4، 2 في 3 ناقص 4، دونك هي 6 ناقص 4 هي 2. إذا هادشي جاوبنا عليه راه كوريكت. إذا هنا لقينا بأن داك العدد اللي الصورة ديالو بالدالة f 2 هو العدد 3. إذا ممكن تاخدو دي سكرين شوت على هاد الأجوبة وندوز للسؤال الموالي. اسكو اش ابارتي، هاد السؤال راه مهم تيتحط بزاف المرات، غالبا في المرات يحطوه في الموحدات، تحت كذلك في الفروض المحروسة. إذا هنايا السؤال بوتي سي، donc est-ce que h de coordonnées 1 2 appartient à la droite D1. واجيك النقطة h تنتمي للمستقيم D1. باش نعرفها؟ إذا شنو قلنا حنا في الفيديو السابق ديال الدالة الخطية؟ قلت لكم أي أرتوب راه هو الصورة، هذا لوردوني et l'image d'un abscisse par une fonction donnée. يعني الأرتوب هو الصورة ديال أفصول بدالة معينة. غادي نحسب دابا الصورة ديال واحد. إذا on sait que دونك انا حسبت قبيله بان اف ديال واحد هي موان 2.
دونك تتخالف ليا جوج اللي عندي هنايا. نكتب الوغ اش نابارتيان با ا دي ان. دونك هنا كون خرجت لي هنا جوج، كون خرجت لي جوج غنعرف بان اش تنتمي، ولكن خرجت لي هنا الصوره ديال واحد هي ناقص جوج، راه حسبناها هنا قبيله. دونك هاد النقطه اش لا تنتمي الى المستقيم طي. دونك الرمز ديال لا تنتمي كنكتب تنتمي تنضرب عليها. دونك هنا واحد السؤال مهم. دونك déterminer l'abscisse du point de l'intersection de D1 et l'axe d'abscisse. يعني هنايا غنحدد افصل نقطة تقاطع المستقيم دي واحد مع محور الافاصيل. الى هنايا عقلوا هذا السؤال هذا، فاش يقول لك نقطة افصل نقطة تقاطع مع محور الافاصيل، اذا تندير اف دو اكس تساوي صفر، هذا مع محور الافاصيل. دونك اون اذا اف دو اكس يساوي صفر. دونك هنا دائما دابا نشوفها في الرسم علاش. دونك فيما يقول لك نقطة افصول نقطة تقاطع شي مستقيم مع محور الافاصيل، تناخذ ديك الدالة تنديرها تساوي صفر، اذا نحسبوا هذه. دونك اف دو اكس تساوي صفر يعني جوج اكس ناقص 4 تساوي صفر. signifier que donc 2x égale à 4. Donc x égale 4 sur 2, x égale à 2. Donc نكتب هنايا alors l'abscisse du point de l'intersection de D1 et l'axe d'abscisse est then 2. دابا باش غادي نتحققوا منها تحققوا منها في الرسم، ملي غنرسموا ان شاء الله الرسم باش يبان لكم. عليكم داك المنحنى غادي يدوز من الافصول اثنان، نعقلوا عليها دابا اللحظه في الرسم. دونك دابا حنا ما عطاوناش واحد السؤال اخر. اذا الا قالوا لنا تقاطع، كون قالنا مثلا ديتيرميني دونك هنا يكون لوردوني دي بوين دو لانترسيكسيون دو دي ان اي لاكس دابسيس، يعني غيقول لك التقاطع المستقيم مع محور الاراتيب. اذا فاش غيكون التقاطع مع محور الاراتيب تنحسب الصوره ديال صفر. اذا الصوره ديال صفر، اذا تقاطع مع محور الاراتيب اللي هو لوردوني. التقاطع مع محور الاراتيب دائما. اذا فاش نحسب اف ديال صفر، اذا غيكون صفر هو الافصول، والنقطه الثانيه تعطيني هي الاورتوب. اذا هذا غيكون هو التقاطع مع محور الاراتيب. ودابا نشوفوها حتى هي في الرسم. فاش يقول لي التقاطع مع محور الافاصيل، اذا هنا مع محور الافاصيل، مع محور الافاصيل. اذا هنا التقاطع مع محور الافاصيل هو نحسب اف دو اكس تساوي صفر ونحل المعادله. التقاطع مع محور الاراتيب تنحسب الصوره ديال اف صفر. اذا هنا اف دو اكس تساوي صفر غنخرج بها اكس تقاطع مع محور الافاصيل، تقاطع مع محور الاراتيب اف ديال صفر تنحسبها، وديك النقطه غيعطيني واحد الاحداثيات. غيعطيني هنا مثلا هنا التقاطع مع محور الافاصيل غيعطيني جوج اف ديال جوج، وهنا مع محور الاراتيب غيعطيني مثلا واحد النقطه صفر و اف ديال صفر. نعاودها هنايا نكتبها باش تبان لكم. هنا عطيني صفر وهنا اف ديال صفر. هذه نقطة التقاطع مع محور الأراتيب، وهنا نقطة التقاطع مع محور الأفاصيل. دونك نمشيو دابا للفقرة الثانية ونمشيو ثانيا. إذا هنا دائما خذوا سكرين شوت باش تعقلوا على هادشي هذا، وهاد الأسئلة عقلوا عليهم راه تيتحطوا بزاف المرات. التقاطع مع محور الأفاصيل مع محور الأراتيب هما راه مكاينش في الدرس، ولكن تيتحطوا في التمارين. والله بأن العام اللي فات السنة الماضية إذا تحط هاد الفقرة هادي، واخا ما كانوش في التمارين بزاف، إذا تحطات هاد الفقرة هادي تحطات في الموحد. إذا نشوفو هنا ثانيا. Donc soit j'ai une fonction linéaire telle que D1
et sa représentation graphique qui passe par le point P de coordonnées moins 1, 2. Donc حنا هنا نبدلوها نديرو D2. إلا هنا غتكون D2. هنا تكون D2 ماشي D1. D2. إذا هو التمثيل المبياني دونك ديال الدالة G. Le السؤال A montrer que G de X égale moins 2, moins 2X. Donc أنا بما أنني عندي P1, donc on a donc P moins 1 2 appartient à D2. D'accord? Donc d'où D2 شنو هو؟ بلا ما نكتبه هنايا هو التمثيل المبياني ديال الدالة G في المعلم او اي جي. دونك هنا غتكون جي ديال موان 1 هي 2. دابا باش عرفتها بما ان هاد النقطة الاحتياطيات ديالها 1 ناقص 2 دونك ابارتيان ا دي 2 تنتمي ل دي 2 و دي 2 هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون لينيير جي دو اكس دو لا فونكسيون لينيير جي باردون دو لا فونكسيون لينيير جي. دونك هنايا غتكون الصورة ديال ناقص 1 بالدالة جي هي 2. إذا هنا جي دو موان 1 اي 2. دونك لو كويفيسيون دو جي اي غادي يكون هو جي دو موان 1 سور موان 1. دونك جي دو موان 1 هي 2 سور موان 1 دونك سي موان 2. alors دونك جي دو اكس ايكال موان 2 اكس. اذا هو المعامل لقيتو داك المعامل تنضربو في اكس. راك عارفين الشكل العام ديال الداله خطيه على فونكسيون لينيير. اذا هو بوتي ا دو اف دو اكس ايكال بوتي ا فوا اكس. دونك انا جاوبت على السؤال الاول. اذا نشوفوا السؤال الثاني بوتي بي. اذا السؤال الثاني حتى هو مهم جدا بالنسبه للسؤال الثاني. Déterminer l'abscisse du point de l'intersection de D1 et D2. إذا هنا عندي المنحنى ديال donc la courbe de la fonction. La courbe هو المنحنى la courbe de la fonction f et la courbe de la fonction g. إذا هنايا هذا السؤال هذا فاش يقول لكم التقاطع ديال المنحنى ديال دالة خطية ودالة تآلفية غندير on a. إذا دائما عقلوا عليها غندير f de x égal g de x. اش هادشي ديك نقطة التقاطع هو واحد النقطة اللي غنحسب الصورة ديالها بالدالة اف وبالدالة جي تخرج هي نفسها. دابا باش غندير اف دو اكس تساوي جي دو اكس غادي نلقى انا واحد الاوفسول وداك الاوفسول فاش نحسب الصورة ديالو باف ولا بجي غيخرج هي هو نفسه وانا نتأكدو منها. دونك اف دو اكس ايكال جي دو اكس. دونك اف دو اكس 2 دونك هنا اف دو اكس 2x موان 4 égale g de x اللي هي moins 2x. d'accord. donc هنا signifie que donc 2x نحول moins 2x للطرف الاخر الكوتي الاخر تولي plus 2x égale à 4. d'accord. donc 4x égale 4 x égale moins 4 sur 4 x égale moins 1. pardon هنا x égale 4 ماشي x égale 4 مكاينش موان. دونك هنا 4 sur 4 و 4 sur 4 هي 1. داكور. دونك نكتب هنا l'abscisse du point. دونك غنكتب هنا alors وانا نتاكدوا منها باش نشرح لكم. alors l'abscisse donc du point de l'intersection de D1 et D2 est 1. إذا نقطة التقاطع غيتقاطعوا في الأفصول واحد. إذا عقلتو حسبنا اف ديال واحد شحال لقيناها؟ اف ديال واحد لقيناها هي موان 2.
عقلتو عليها اف ديال واحد لقينا هي موان دو. نحسب الجي ديال واحد. الجي ديال واحد اذا ها هي عندي جي دو اكس هي ناقص جوج اكس، اذا غنضرب ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج. تلاحظوا هنايا كيما قلت لكم قبيله، اذا حسبت الصوره سواء حسبتيها بالداله اف او بالداله جي تلقى دائما نفس الاورتو. دونك عقلوا عليها فيما يقول لك نقطه التقاطع ديال المستقيمين وكل مستقيم تمثل ليا واحد الداله، وحده داله une fonction linéaire ou une autre la fonction affine, donc tu vas faire l'égalité de deux fonctions. Donc f de x égale g de x. فعقلوا عليها هادي. نمشيو للسؤال الاخير. اذا انا باين هنا راه المنحنيين غادي يتقاطعوا. علاش؟ راه قلت لكم علاش، ان عندنا بعدا واحد النقطه مشتركه بيناتهم. اذا انا غنقسم غندير هنا اف ديال صفر دائما بانها اف ديال صفر حسبناها قبيله هي موان 4، اف ديال واحد هي موان 2. دونك جي ديال صفر هي صفر دائما على حيت سي اون فونكسيون لينيير، و جي ديال واحد عاد حسبتها قبيله نعاودها ماشي مشكل هي موان 2 فوا 1 هي موان 2. دونك غادي نجي هنايا للرسم. اذا الرسم غنعتبر ان انا راه تنرسم غير بيدي معنديش مسطره. اذا هنايا انا او ديال اي جي هنا ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص ربعة ناقص واحد ناقص جوج ناقص ربعة. دونك هنا جي هنا اي هنا جوج ثلاثة ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة. إلا هنا غنتأكدو من داكشي كاع اللي درنا قبيله في الأسئلة جاوبنا عليه، غنتأكدو منو في الرسم. بالنسبة للدالة الأولى الصورة ديال صفر هي ناقص ربعة، ها هي الصورة ديال صفر ناقص ربعة، والصورة ديال واحد هي ناقص جوج. إذا واحد هو هاد إي، الصورة ديال واحد هي ناقص جوج. إذا هنا هذا المنحنى ديال هذا هو المستقيم دي واحد، هو يتمثل ليا الدالة اف مستقيم دي واحد. نكتبها مزيان باش تبان لكم دي واحد. بالنسبة للمستقيم دي جوج، إذا لاحظوا الصورة ديال صفر هي صفر والصورة ديال واحد هي ناقص جوج، بحالو بحال الآخر الصورة ديال واحد هي ناقص جوج. هذا هو المستقيم دي جوج. إذا لاحظوا قبيلة déterminer l'abscisse du point de l'intersection de D1 et l'axe d'abscisse. إذا التقاطع ديال المستقيم دي واحد مع محور أفا لاحظ هو جوج. عقلتو على درنا قبيله، إذا هو جوج. داك الأفصول هو جوج. داكشي اللي درنا الصورة ديال اف دو اكس تساوي صفر، يعني جوج اكس ناقص ربعة تساوي صفر، ودرنا لقينا بأن اكس تساوي جوج. ها هي. بالنسبة لتقاطع المنحنى أو المستقيم دي واحد مع محور الأراتيب تنديرو الصورة ديال صفر، الصورة ديال صفر هي ناقص ربعة، لاحظوها صفر ناقص ربعة. إذا كان هذا هو التمرين أو الموحد ديال السنة الماضية، ونشوفو التمرين الثاني إن شاء الله. السلام عليكم.